الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. صلي فضل شيء بركة مستقبل القبلة أذان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجر والدينا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة برحمتك دارك دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. توكلت يا إلهي ربي مولانا سبحان الله. سبحان الله بحمده دائما أبدا. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين على كل حال ونعمة. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم.
الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ارزقنا فحم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وافتح علينا فتوح العارفين وانشر علينا خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا وأهلنا وأولادنا وبناتنا وذرياتنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل العافية وأهل الصحة وأهل السلامة وأهل العبادة وأهل القرآن وأهل الصالة وأهل الطاعة وأهل التقوى والاستقامة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الطير. اللهم إنا نسألك بالهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ثبت قلوبنا على دينك ثبت قلوبنا على دينك بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين مصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الصلاة سنة التراويح ركعتين جامعة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. الصلاة جامعة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فضلا من الله تعالى ونعمة ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الخليفة الأمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله عنه. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عامة ممددة. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فضلا من الله تعالى ونعمه ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الخليفة الثاني أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فضلا من الله تعالى ونعمة ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الخليفة الثالث أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله فضلا من الله تعالى ونعمه ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الخليفة الرابع عامر من سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله آخر سنة التراويح ركعتين جامعة رحمكم الله الصلاة لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله bukan jenengan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الحمد لله رب العالمين اللهم اجعلنا بالإيمان كاملين وللفرائض معدين وللصلاة حافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولأبيك راجين وبالهدى متمسكين وعن اللغو معرضين وفي الدنيا زاهدين وفي الآخرة راغبين وبالقضاء راضين وللنعماء الشاكرين وللنعماء الشاكرين وللنعماء الشاكرين وعلى البلاء صابرين وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة السائرين وإلى الحوض واردين وإلى الجنة داخلين من النار ناجين وعلى السرير الكرامة قائدين ومن خور الجنان متزوجين ومن سدس واستبرق وديباج متلبسين ومن طعام الجنة آكلين ومن لبن وعسل مصفى الشاربين بأكواب وأباريك وكأس من معين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دعواهم فيها سبحانك وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم من الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, segenap para hadirin hadirat jamaah salat berjamaah Isya dan salat tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita semua senantiasa dijaga, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, senantiasa diberi umur panjang, barokah dalam keadaan sehat walafiat, dan semua keluarga kita senantiasa memperoleh rahmat dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin yang kami muliakan, ketika kita memasuki bulan Ramadan, mungkin di antara kita sudah sering mendengar tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ketika datang bulan Ramadan maka pintu surga akan dibuka, pintu neraka akan ditutup, sedangkan setan-setan akan dibelenggu. Akan tetapi ma'asyiral hadirin, pada malam hari ini, malam 10 terakhir di 10 pertama, Allah memberikan rahmatnya kepada kita. Jamaah sudah mulai menghilang tanpa kabar. Padahal Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat kepada kita. Hujan yang turun pada malam hari ini juga merupakan rahmat. Ada dua rahmat, double rahmat para hadirin yang diberikan kepada kaum beriman, kaum muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Akan tetapi kita saksikan bukan hanya di Masjid An-Nur Sukodadi saja. Bahkan kalau di desa-desa seperti di rumah kami, mungkin hanya 3 orang yang berjamaah. Lalu di mana setan dibelenggu itu? Lalu di mana setan diikat itu? Kita kembali kepada diri kita masing-masing para hadirin. Maka ketika kita bermaksiat kepada Allah, ketika kita melakukan dosa, jangan lantas kita hanya bisa memojokkan setan. Berarti kita tidak beribadah gara-gara setan. Buktinya di bulan puasa tidak banyak dan tidak jarang orang-orang yang santai, tiduran, bermalas-malasan, tidak puasa, tidak rokok. Na'udzubillah, padahal Allah Subhanahu wa taala terkadang menutup aib bagi hambanya, sedangkan hambanya sendiri yang dengan bangga ma'asyiral hadirin membuka aib tersebut, membuka kemaksiatan tersebut. Tidakkah kita malu di bulan yang penuh dengan kemuliaan, di bulan yang penuh dengan keberkahan, di bulan dengan yang penuh kebaikan, pahala dilipat gandakan. Namun ada satu pesan yang mungkin perlu kita ingat tentang pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsun yuftirnas shaim. Ada 5 perkara ma'asyiral hadirin yang bakal menggugurkan pahala puasa. Maka kita akan masuk ke dalam ranah kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atas. Betapa banyak orang yang berpuasa tidaklah yang didapati kecuali hanya rasa lapar dan hanya rasa haus dahaga. Wa kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illas sahar. Betapa banyak orang yang bangun di malam hari, akan tetapi yang didapatkan bukan kemuliaan malam hari, akan tetapi yang didapatkan hanyalah begadang yang tidak ada manfaatnya. Maka 5 khamsun yuftirnas shaim. Yang pertama, al-ghibah. Hati-hati, kita sering santai-santai ngerasani orang, membicarakan orang lain. Terkadang masih ada pertanyaan, kan tadi puasanya, kalau sekarang kan sudah berbuka, berarti kalau malam boleh rasan-rasan, boleh berkata dusta, sama saja ma'asyiral hadirin. Puasa itu bukan hanya sebatas sahur diakhiri dengan buka, bukan. Tapi sahur kembali kepada sahur, buka bertemu dengan buka kembali, itu Ramadan. Makanya dikatakan Ramadan bukan puasa, syahrul Ramadan. Yang dipermasalahkan bukan puasanya, tapi syahrul Ramadannya, bulan Ramadannya. Banyak di antara kita kadang, oh kalau misalkan mon ben aben tak oleh jak pakcar pakil ngikil, ana soim katanya Nabi ana soim, maka tidak boleh kita marah, tidak boleh kita berdusta, tidak boleh kita memfitnah orang, kebencian di dalam hati tidak boleh. Tapi kalau sudah buka, kan sudah buka,
tidak berpuasa lagi. Berarti bebas? Tidak, para hadirin. Sama saja. Sama saja. Walaupun kita buka, kita dilarang untuk ghibah, merasani orang lain. Biasanya terkadang kalau sudah lengkap, santai-santai, yang di dalam ngaji, luar sana. Naudzubillahi min dzalik. Yang kedua, an-namimah, adu domba. Hati-hati untuk mengadu domba orang lain. Kadang kita ini untuk mengkompori orang lain saling bermusuhan, ini lebih gampang daya tariknya daripada kita untuk mempersatukan orang yang sedang bermusuhan. Ketika ada orang yang bertikai, ada masalah, malah kita lebih semangat untuk menyingkirkan mereka di dalam persatuan ukhuwah Islamiyah. Tapi kalau untuk urusan adu domba, wah jangan, itu memang begitu orangnya. Ketika ada kamu, waduh, kamu dibicarakan begini. Kamu seperti ini. Jangan didekati. Nah, itu bahaya, masyaallah hadirin. Adu domba, namimah. Yang ketiga, al-kadibu, berkata dusta, congocoh, cerpak. Hati-hati. Ini akan menggugurkan pahala puasa. Yang nomor 4, an-nadharu bisyahwah, memandang dengan pandangan syahwat, aurat, kemaksiatan, HP. Terkadang sesuatu yang tidak kita pinta ini muncul di sini. Apalagi TikTok, luar biasa. Kaum hawa sekarang mana yang tidak mengatakan halo guys, semuanya sama saja. Sekarang fitnah tentang HP ini lebih kejam daripada kita jalan di pinggiran sungai. Kalau sekarang jarang orang mau mandi di sungai tanpa busana, jarang. Apalagi musim hujan, musim banjir. Tapi kalau di HP semuanya dipertontonkan, masyaallah hadirin. Jadi hati-hati ketika an-nadharu bisyahwah, memandang aurat kemaksiatan dengan syahwat kita sehingga terdorong kita untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, yang terakhir dari kami, al-yaminul kadhibah, sumpah palsu. Kita kadang-kala dengan gampangnya mengatakan demi Allah, wallahi, tallahi, billahi. Padahal Nabi itu tidak mengajarkan kita seperti itu. Nabi Muhammad SAW itu tidak pernah berbohong, tapi susah untuk sumpah, para hadirin. Malah wala taqulanna li syai'in fa'ilun dzalika ghada illa ayyasha Allah, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Kalau kamu ingin melakukan sesuatu untuk besok sedangkan kamu tidak tahu, ucapkan insya Allah. Insya Allah, bukan billahi. Terkadang urusan sepak bola, hati-hati. Piala Dunia 2026 ini hampir, Argentina melawan Brazil, billahi Messi malah masih ngegoleh. Ya kun Messi lah ngucap billahi. Ini kadang seperti itu, dengan gampangnya kita mengucapkan billahi, wallahi, tallahi. Semoga kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari perkara yang 5 ini. Yang pertama, al-ghibah, ngerasani orang. Yang kedua, an-namimah, mengadu domba orang lain. Yang ketiga adalah al-kadibu, yaitu berdusta. Yang keempat, an-nadharu bisyahwah, memandang perbuatan-perbuatan yang hina, mengandung syahwat dan kemaksiatan. Yang kelima adalah al-yamin al-kadhibah, yaitu sumpah palsu. Semoga kita semua tidak hanya berkumpul di 10 pertama bulan Ramadan, akan tetapi nanti bisa berkumpul di Ramadan tahun datang, sinin ba'da sinin, a'wam ba'da a'wam, mujtami' la mutafarriqin. Hadza wal 'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الصلاة سنة الوتر ركعتين جامعة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. الصلاة جامعة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلي سنة من الوتر ركعتين إماما لله تعالى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الصلاة سنة الوتر ركعة جامعة رحمكم الله صلاة لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبهم قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبهم قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبهم قدوس ربنا ورب الملائكة والروح أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتلاوتنا وتصبيحنا وتضرعنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا الله يا الله وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد عن أداء فرد الشهر رمضان هذه السنة فرضا لله تعالى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى